السلام عليكم. ازيك يا ام؟ عامله ايه؟ الحمد لله كويس. إيه اخبارك؟ ايوه الحمد لله. طيب جاي لك اهو. السلام عليكم يا اسماء. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اتفضل يا عوضاء. عامل ايه يا اخوي؟ حلو. انا الحمد لله. والله انت عامل ايه؟ حلو كده. ربنا يحلي ايامك. هقول لك كلمتين والله العظيم يا اسماعيل، هقول لك كلمتين. عايز تقول ايه؟ اتفضل يا حبيبي اهو. ابويا الله يرحمه. ايه والله الله يرحمه، كان اما جاي من شغله، واخد بالك انت، جاي وجايب كلب وتعبه. ايوه جايب الفلوس بتاعت شغله، اول حاجه كده بيعمل ايه اول ما يخش الدار ده؟ يروح مخبط داخل على امه، ياما تقول له تعالى، يروح داخل، وهي قاعده كده يروح مطلع كل اللي في جيوبه وراميهم لامه. هي والنعمه. ايوه يرميهم لامه كده. كانت امه تبص كده تقول له اللهم صل على النبي، ربنا يبارك لك، ربنا يزيد يديك الصحه ويديك العافيه، واخد بالك انت. وكان لما كان يخش برضه، واخد بالك انت، جاي كده يعني شغال في الارض ولا حاجه، جايب لا مؤاخذه شويه فاكهه، شويه مش عارف ايه، قبل ما بيخش على مراته وعياله، ايه والله العظيم، كان يخش على امه، يروح داخل غسل الحاجه اللي في ايده، ويروح جايب طبق وحطه لامه. ايه والله. ايه شفته، إيه اول حاجه كان بيعملها؟ بيخش لامه. ايه ليه بقى؟ عشان الام دي هي اللي كانت بتطلعها من بقها وتديها لك. ايه وهي كانت لما كنت انت تبقى عيان كده وسخن كده وبتموت، كانت تسهر على راحتك، وكانت بتموت جنب منك. ايوه. نقوم احنا نعمله ايه بقى لما نكبروا؟ نقوم نخبوا الحاجه منها. صح يا اسماده؟ خبي ايه؟ خبي ايه؟ ما انتش لاقي كلام تقول. كما تدين تدان. ما عنديش كلام تاني اقول.